تعالوا النهاردة نعمل مع بعض رز بلبن أحلى بكتير من بره، وطريقته سهلة وبسيطة ومش مكلف خالص. يلا مش هطول عليكم الفيديو، بس قبل ما نبدأ ما ننساش اللايك والشير وسبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد مني. بصي أنا عندي كوباية رز واحدة، غسلتها كويس جدا وصفيتها وحطيت عليها مية، بغطيها بس من المية بالشكل ده كده. بعد كده أولع عليها النار، على فكرة ما بياخدش وقت خالص، وهي كوباية رز واحدة. وبعد كده انا بغطي عليها واسيبها لغاية ما تشرب من المية، بتبقى بالشكل كده. وتمسكي الرزاية تلاقيها طريت معاكي خالص، الحباية طرت بالشكل ده كده. بعد كده انا هنا بحضر لبن، بعد طبعا ما تغليه تسيبيه يهدى معاكي شوية، ما تحطوش سخن. بحط هنا اللبن، هنا كيلو من اللبن. بعد كده بقعد اقلب فيه لغايه ما يتفك كده معاكي كويس. بقلبه كويس قوي. وطبعا النار هنا ما تبقاش عاليه قوي، تبقى وسط بالشكل ده كده. بعد كده انا بحط السكر بحط هنا كوبايه الاول واقلبها كويس لغايه ما السكر يدوب، وادوقه اشوف محتاج تاني سكر ولا لا. هنا لما قلبته كويس ودقته لقيته محتاج تاني سكر، حطيت ربع كوبايه علشان مش عايزاه يبقى مسكر قوي طبعا. دقته لقيته كده كويس، هو اخد معايا كده كوبايه وربع من السكر. بعد كده انا حطيت له القشطه اللي كانت موجوده في اللبن، بقلبها كويس. وبعد كده انا عندي معلقتين من النشا بحطهم في ميه، ولازم ادوبهم كويس جدا يبقوا بالمنظر ده كده. وبعد كده احطهم عليهم. بقعد بقى اقلب لغايه ما اوصل لقوام معين، ما تسيبهوش لغايه ما يتماسك معاكي قوي، لا، لان هو لما بيهدى بيتماسك معاكي يبقى حلو جدا. بقعد اقلبه لغايه ما اوصله للقوام اللي بقى بالشكل اللي انا هوريه لكم دلوقتي. بعمل كده بالظبط، لان كل ما تحطي نشا في حاجه وتقلبيه بيوصل لقوام ما تبقاش متماسك قوي، لان كل ما يهدى بيتماسك اكتر. عشان كده لازم تخليه ما يمسكش قوي معاكي. بعد كده خلاص انا قفلت النار. اول ما بقفل النار بقى بحط الفانيليا، حطيت هنا كيسين من الفانيليا، بيدوا ريحه حلوه جدا في الرز بلبن. عايزه اقولك الطريقه دي جميله جدا وبسيطه قوي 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 ومش مكلف، احسن ما بنجيبه من بره بكتير. طبعا ريحه الفانيليا كانت خطيره. بعد كده انا بحطه في اطباق. بص القوام بتاعه بالشكل ده كده، ما تسيبهوش على النار يتماسك اكتر، لان كل ما تسيبيه على النار مع النشا بيتماسك بينشف. لا، انت بتخليه بالطريقه دي، لان كل ما يهدى هيتماسك معاكي. وعملته بالطريقه دي وجبت استرتش وغلفته بالاسترتش وسبته في التلاجة. سبته ساعات كده في التلاجة، ولو عاوزه تسيبيه يوم كامل براحتك يعني. بصي بعد ما طلعته من التلاجة، بصي بالشكل كده، واداني الكرمشه الجميله اللي احنا دايما بنشوفها في المحلات. وطبعا طعمه وريحته احلى بكتير. ويا رب يكون استفدتوا من فيديو النهارده. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وشير. ولو اول مره تشوفيني يا ريت تشتركي في القناه مطبخ نيمو طلعت. والف هنا وشفا.